في الفيديو اللي فات اتعلمنا الاجريجيت فانكشنز وعرفنا ازاي ال SQL بيحسب لينا الكاونت، السم، الافريج، المينيمم والماكس. لكن في حاجة مهمة جدا ناقصة. انا عايزاكم تتخيلوا معايا انكم داتا اناليست في شركة اي كوميرس كبيرة، والمدير بتاعكم دخل عليكم وبدأ ان هو يفتح الداشبورد وقال لكم تمام احنا عندنا مبيعات مثلا بقيمة 13 مليون جنيه الشهر ده، لكن قال لكم الرقم ده بالنسبة لي مش مفيد. أنا محتاج أعرف مين السيلرز اللي جابوا أكبر مبيعات. هل أنا موجودة عندي سيلرز بيبيعوا كتير لكن بقيمة قليلة؟ إيه المنتجات اللي بتحقق لي أعلى ربح؟ هنا بنكتشف مشكلة مهمة جدا، إن البيانات تمام موجودة عندي، الأرقام موجودة، لكن محتاج طريقة تخليني أحول آلاف الصفوف دي لملخصات وتحليلات بتقدر إن هي تجاوب على أسئلة المدير بتاعي. وإن شاء الله في فيديو النهاردة إحنا هنجاوب على كل الأسئلة دي بطريقة بسيطة وسهلة زي ما انتم متعودين مني. بس قبل ما نبدأ يلا بينا نسمي الله ونصلي على رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام، وما تنسوش اللايك والكومنت والشير لأن ده بيساعد الفيديو إن هو يوصل لأكبر عدد. ويلا بينا نبدأ. أول حاجة هنبدأ إن احنا نعملها مع بعض هي إن أنا هبدأ أختار الداتابيز بتاعتي. هاجي هنا أفتح الإي كوميرس، الجداول اللي موجودة عندي، أنا فاتحة الفيو طيب. الجداول اللي موجودة عندي ممكن احنا هنا نختار الأوردر أيتم، تعالوا إن احنا نختاره. فتعالوا نبدأ إن احنا نفتح نيو كويري، وطبعا هاجي اختار من هنا اي كوميرس او هنكتب يوز واسم الداتابيس بتاعتنا اللي هي الاي كوميرس. وبعد كده هبدأ اكتب هنا select asterisk from اللي هو الاوردر ايتم، وبعد كده هدوس execute. هاجي الاقي هنا ان ده الجدول بتاعي. الجدول ده فيه الاوردر اي دي، فيه الاوردر ايتم اي دي، وطبعا عادي جدا ان احنا نلاقي اوردر واحد جواه كذا ايتم. وبعد كده البرودكت اي دي، السيلر اي دي، الشيبنج تايم، وبعد كده السعر، وبعد كده الفرايد فاليو او اللي هو تكلفة الشحن بتاعتي. طيب جميل جدا، يلا بينا نبدأ ان احنا نشتغل الشغل بتاعنا. احنا الفيديو اللي فات شفنا مع بعض يعني ايه aggregate functions، ولو في حد ما شافوش هيظهر دلوقتي قدام حضراتكم، وبرضه هخلي دلوقتي يظهر قدام حضراتكم اول فيديو على اساس ان لو في حد بيشوفنا لاول مرة يقدر ان هو يتابع البلاي ليست من اولها. طيب تعالوا ان احنا نبدأ نعمل مع بعض او نبدأ ان احنا نشوف مع بعض ازاي نجيب اجمالي المبيعات بتاعتي. طيب دي كانت بسيطة قوي، ما بنعملها ازاي؟ باجي هنا اعمل select وبعد كده بنستخدم الاجريجيت فانكشن اللي اسمها sum، وبعد كده هكتب جواها هنا اللي اسمها برايس. هبدأ اكتب هنا البرايس بتاعي، وممكن طبعا اديها اسم عادي as، وبعد كده نديها اسم ايه مثلا total sales. وبعد كده ببدأ اني اكتب from، وببدأ ان انا اكتب اسم الجدول بتاعي اللي هو الاوردر items. وبعد كده بنبدأ ان احنا نعمل execute. هبدأ الاقيه بيقول لي ده التوتال سيلز بتاعك. طيب جميل جدا، انا هنا جبت التوتال سيلز، لكن هنا عندي مشكلة. هل دي يا جماعة بالنسبة لي وبالنسبة لمتطلبات المدير اللي هو قالها لي في اول الفيديو، هل دي كده بالنسبة لي كافية؟ تخيلوا يا جماعة ان انا عندي مثلا 3000 سيلر شغالين معايا في الشركة. هل كلهم بيبيعوا قد بعض؟ او هل كلهم بيساهموا بنفس الشكل او بنفس النسبة؟ اكيد طبعا لا. طيب احنا دلوقتي محتاجين ايه؟ انا مش محتاجة الرقم ده كله. اما انت محتاجة ايه يا سما؟ انا محتاجة مثلا، انا مثلا عندي سيلر اسمها سما، سيلر اسمه محمد، سيلر اسمه مراد، سيلر اسمها ياسمين. انا عايزة اجيب مبيعات كل واحد منهم. طيب معنى كده ان انا هعمل ايه؟ ان انا هبدأ اقسم المبيعات لمجموعات على حسب اسم كل سيلر عندي او على حسب كل سيلر عندي. طبعا احنا مش بنجيبها بالاسم لان ممكن يبقى الاسم متشابه، احنا بنجيبها بايه؟ احنا بنجيبها بالسيلر اي دي. طيب دي هنبدأ ان احنا نعملها ازاي؟ احنا المرة اللي فاتت مع بعض فهمنا يعني ايه جروب باي بشكل بسيط، لكن في فيديو النهاردة احنا هنفهمها بشكل اعمق. طب يلا بينا نبدأ نشوف مع بعض.
احنا فهمنا ان احنا هنكون محتاجين نقسمه لمجموعات. اهي المجموعات دي يا جماعه عندي بيبقى اسمها جروب باي. لما انا احب افهم الاس كيو ال ان عايزه اعمل مجموعات، ساعتها انا بستخدم الجروب باي. طب تعالوا نشوف مع بعض بمثال. انا هاجي هنا مثلا اقول له select، هبدا اقول له select السيلر underscore ID، وبعد كده هبدا اقول له sum، وهبدا اكتب جواها البرايس. ممكن زي ما قلنا نديها الياس زي مثلا التوتال سيلز. بعد كده هبدأ أقول from اسم الجدول بتاعي اللي هو الأوردر items. هل كده أنا خلصت؟ إحنا أصلا لو اشتغلنا على كده هيطلع لنا error. طيب ليه؟ تعالوا كده نشوف مع بعض. error. طيب إيه المشكلة يا سما؟ المشكلة يا جماعة بمنتهى البساطة إن إحنا عرفنا مع بعض المرة اللي فاتت إن الأجريجيت فانكشن بترجع لي قيمة واحدة بس، وهنا أنا بقول له جيب لي السيلر اي دي. أنا عندي كام سيلر اي دي؟ عندي كتير جدا، فهو بالنسبة له حضرتك جايب لي عمود فيه قيم كتيرة جدا وعمود تاني فيه قيمة واحدة بس، فطبيعي إن هو هيرجع لي ايرور أو هيعمل لي مشكلة. طيب ساعتها أنا ببدأ أعمل إيه؟ ساعتها أنا ببدأ أعمل جروب باي. فهاجي هنا اعمل جروب باي. طيب جروب باي ايه؟ السيلر اي دي. طيب هل كده المشكله اتحلت؟ اه طبعا المشكله اتحلت. ازاي اتحلت؟ انا جنب كل سيلر اي دي، يعني مثلا انا سيلر اي دي 001 مثلا، انا سما، انا عملت كذا بيعه، هيبدا ان هو يجمع لي اجمالي المبيعات بتاعتي ويحطها جنبي. يبقى كده فعلا الاجريجيت فانكشن بتاعتي اشتغلت، اللي هي الصم، جمعت لي المبيعات بتاعتي وحطيتها جنب اسمي. فكده مش هيطلع معانا اي مشكله، لان هيبقى بالنسبه له الصف موجود فيه عمودين مثلا، اول عمود هو اسمي او هو السيلر اي دي بتاعي، جنبه هو اجمالي المبيعات بتاعتي، هكذا مع باقي الصفوف، فمش هيحصل اي مشاكل. طب تعالوا كده نبدا ان احنا نشوف مع بعض. هاجي هنا ادوس اكسكيوت زي ما حضراتكم شايفين مفيش اي مشاكل، السيلر اي دي جنبه التوتال سيلز بتاعته من غير اي مشاكل. يبقى ده اهميه الجروب باي، انا بقدر ان انا اقسم على حسب المجموعات اللي انا عايزها. بس بعد ما عملت كده لقيت المدير بيقول لي لا يا سما، مش ده بس اللي انا محتاجه. اما حضرتك محتاج ايه؟ انا محتاج كمان اعرف عدد المنتجات اللي انت بعتيها انت وزمايلك، كل واحد فيكم باع قد ايه. ساعتها انا ممكن اعملها ازاي؟ انا عايزه دلوقتي حضراتكم انكم توقفوا الفيديو وتبداوا انكم تعملوها لوحدكم، بعد كده ترجعوا وتشوفوا الاجابه معايا. لا الموضوع بسيط جدا. ازاي؟ هبدا هنا ان اجي اقول له select. طيب انا عايز اعمل select لايه؟ للسيلر اي دي، لان احنا ما زلنا بنجيب على حسب كل سيلر. طيب السيلر اي دي، وبعد كده باجي استخدم كاونت اللي احنا شرحناها مع بعض المره اللي فاتت. هاجي اقول له هنا كاونت استريك. بعد كده هاجي اقول له as انا عايزه ايه؟ تبقى التوتال ايتمز. طيب جميل جدا. بعد كده هعمل ايه؟ بعد كده بيجي اسم التيبل بتاعي اللي هو الاوردر ايتمز. طيب بعد كده هنعمل ايه؟ بعد كده بيجي دور الجروب باي. فهاجي بمنتهى البساطه اقول له جروب باي السيلر اي دي. بس كده، بس كده، منتهى البساطه. ويلا بينا نعمل اكسكيوت. هاجي هنا الاقيه بيقول جنب كل سيلر اي دي عدد المنتجات اللي هو باعها، بمنتهى البساطه. طب هل يا جماعه انا هنا غيرت حاجه؟ هي بس الاجريجيت فانكشن من sum لكاونت، لكن اللي اتغير فعلا هو السؤال. هنا انا كنت بجيب اجمالي المبيعات، لكن هنا انا جبت عدد المنتجات لكل سيلر. يبقى احنا كده فهمنا مع بعض ان الاجريجيت فانكشن زي ما احنا خدنا الفيديو اللي فات بيرجع لي قيمة واحدة بس. طيب لو انا مش عايزة القيمة دي، انا عايزة اقسم لمجموعات عشان ابدأ افهم كل واحد من الناس اللي شغالة عندي باع قد ايه او اجمالي المبيعات بتاعته قد ايه. طالما انا عايزة اقسم بيجي هنا دور الجروب باي. بس هل كده احنا خلصنا؟ لا احنا لسه ما خلصناش، لسه هنواجه مشكلة. ايه المشكلة دي يا سما؟ هل يا جماعة انا ببقى محتاجة كل النتائج اللي بتظهر قدامي؟ مش معين، لان في الشغل الحقيقي المدير بتاعك مش هيكون عايز يشوف كل السيلرز اللي عنده، هو مثلا عايز يشوف افضلهم، اعلى ناس منهم،
السيلرز المهمين مثلا هيطلع لهم مكافأة، او هو عايز يعرفهم، او هو عايز يخلي الناس الجديدة تتدرب معاهم، بغض النظر هو عايزهم ليه. فمش طبيعي ان انا هجيب له كلهم، هجيب له الافات من الناس اللي شغالة عنده، خاصة لو هي شركة كبيرة. ساعتها انا ببدأ ان انا احتاج اني اعمل فلتر. طب يا سما الموضوع بسيط جدا. فلتر معناها ان احنا هنستخدم الوير. هنا غلطة بقى. ليه هنا غلطة؟ ناس كتير بتتلخبط ما بين الوير والهافنج، خاصة لما بيعرفوا ان الاتنين بيعملوا فلتر. طب طالما الاتنين بيعملوا فلتر، ليه بستخدم وير وليه بستخدم هافنج؟ ما هو لو الاتنين بيعملوا نفس الحاجة اكيد مش هيبقى ليه لازمة الحاجة التانية، كنا هنستخدم حاجة واحدة بس. وهنا يجي دور هافنج. وعشان كده انا حبيت ان نفس الفيديو اللي هشرح فيه جروب باي هنشرح مع بعض هافنج، عشان ان شاء الله لو انتوا كنتوا بتتلخبطوا قبل كده دلوقتي هتلاقوا ان الموضوع بسيط وسهل جدا. تعالوا نبدأ ان احنا نشوف مع بعض. بس قبل ما نبدأ ونفهم مع بعض ايه الفرق، تعالوا نروح نشوف ترتيب تنفيذ العمليات عندي في ال SQL. هبدأ ان انا اجي هنا. بصوا يا جماعة، يبقى عندي اي كويري موجودة عندي، ايه ترتيب تنفيذ العمليات بتاعتها؟ اول حاجة بتكون from، بيبدأ ان هو يروح للجدول اللي انت عايز ان هو يشتغل معاه. طيب بعد from بيبدأ ان هو يعمل where. طيب ليه where؟ لانه بعد ما حدد الجدول بيبدأ ان هو يحذف او يشيل الصفوف اللي هو مش محتاجها. طيب بعد كده بيجي دور الجروب باي. يبقى بعد from بيجي where، وبعد where بيجي الجروب باي. بعد ما احنا حذفنا الصفوف اللي احنا مش محتاجينها بيبدأ ان هو يقسم البيانات بتاعته لمجموعات. طيب بعد جروب دور الاجريجيت functions. بعد ما هو قسم عندي المجموعات بيبدأ ان هو يعمل لك العملية الحسابية اللي انت عايزها، سواء sum average count. يبقى بعد الجروب باي بيجي عندنا دور الاجريجيت functions. طيب بعد كده بيجي ايه؟ بيجي عندي الهافنج. طيب بعد ما احنا قسمناهم وبدأنا ان احنا نحسب جواهم الاجريجيت فانكشن اللي احنا عايزينها، بيبدأ ان هو يعمل لك فلتر على حسب شرط معين. طيب بعد كده بيجي عندي دور السلكت، بيبدأ ان هو يختار لك الاعمدة اللي انت عايزها تظهر. واخر حاجة بتكون معايا هي الاوردر باي، ان هو بيبدأ يقول لك الاعمدة اللي انا هظهرها لك عايزها بترتيب ايه. يبقى ده كده يا جماعة ترتيب تنفيذ العمليات. طب تعالوا بقى نشوف المشكلة اللي ناس كتير بتقع فيها. يا سما طب ما هنا وير بتعمل فلتر وهنا هافنج بتعمل فلتر، ايه بقى المشكلة؟ بصوا يا جماعة ترتيبهم. انا عندي هنا وير بتيجي على طول بعد فروم، وبتيجي قبل الجروب باي، وبتيجي قبل الاجريجيت فانكشنز. طيب لو انا مستخدمة الاجريجيت فانكشنز وعاملة جروب باي، ساعتها هل انا ينفع استخدم الوير؟ اكيد لا. ليه؟ لان هنا هو بيعمل الشرط قبل الجروب باي وقبل الاجريجيت فانكشنز. طيب افرض لو حضرتك بعد ما عملت التقسيمه بتاعتك واستخدمت الاجريجيت فانكشنز عايز تعمل فلتر، ساعتها هنعمل ايه؟ ساعتها بنلجأ للهافنج. لا يا سما احنا مش فاهمين. طيب بشكل بسيط جدا يا جماعه، وير بتعمل فلتر للصفوف قبل ما نعمل جروب باي على البيانات بتاعتي، لكن الهافنج بتعمل فلتر للمجموعات نفسها بعد ما احنا بنكون عملنا على كل مجموعة العملية بتاعتها، سواء sum أو average أو count. طيب جميل جدا. عشان كده غالبا هتلاقوا نفسكم بتستخدموا الهافنج مع الاجريجيت فانكشنز، لانها بتفلتر النتائج المحسوبة سواء count او sum او average. يبقى ده هنا الفرق ما بين هافنج وما بين وير. تاني عشان الناس اللي بتتلخبط، وير بنعمل لها فلتر على الصفوف قبل الجروب باي وطبعا الاجريجيت فانكشن. طب لو حضرتك مش هتستخدمهم وعايز تعمل فلتر، وير موجوده معانا زي الفيديوهات اللي فاتت وهتعمل لك فلتر وتمام جدا. طيب لو حضرتك لا انت عامل فعلا مجموعات ومنفذ عليها الاجريجيت فانكشنز، هل ساعتها لو انت عايز تعمل فلتر هينفع ان احنا نستخدم وير؟ لا، لان وير هتكون متنفذه قبلهم. ساعتها بنلجأ لايه؟ ساعتها بنلجأ لهافنج. طب تعالوا بقى نروح بقى للجزء العملي ونفهم اكتر. احنا هنا شفنا مع بعض السيلر اي دي وجنبه الكاونت بتاعه. طيب انا يا جماعه مش عايزه كل العدد اللي موجوده، بص قد ايه عدد، انا مش عايزه كل العدد ده. اما انت عايزه ايه؟ انا عايزه الناس بس اللي باعت اكتر من 1000 او اللي باعت اكتر من 500. ده كده بالنسبه لي ايه؟ ده كده بالنسبه لي شرط. طب تعالوا نكتب، واحنا وبنكتب نفهم اكتر مع بعض.
انا هنا نفس الفكرة، هاجي اعمل select وبعد كده السيلر اي دي، وبعد كده هاجي اقول له هنا count استرك، وبعد كده هاجي اقول له هنا مثلا as التوتال items، انا اسفه غلط، وبعد كده هاجي اقول له هنا from اسم الجدول بتاعي اللي هو الاوردر items، وبعد كده باجي اعمل هنا عندي الجروب باي، فهاجي اقول له هنا جروب باي السيلر اي دي. حتى الآن تمام جدا، ده نفس اللي احنا عملناه فوق، لكن أنا مش عايزة كده لأن ساعتها هيرجع لي كل دول. أنا عايزة أديله كونديشن، عايزة أديله شرط. طيب احنا هنا عندنا جروب باي وعايزين شرط، هل ينفع استخدم الوير؟ لا ما ينفعش. ليه؟ لأن لو جينا نبص هنا الوير قبل الجروب باي بتتنفذ قبلها، يبقى الوير مش هينفع إن احنا نستخدمها. ساعتها بنلجأ لإيه؟ ساعتها بنلجأ لهافينج. فهاجي أكتب هنا having الكاونت استريك، وبعد كده احط له الكونديشن بتاعي اللي هو انا عايزه الكاونت اللي هي عدد المنتجات يكون مثلا اكتر من 500، اكتر من 500 منتج. تمام كده، تمام جدا. هبدا الاقيه هنا طلع لي كل السيلرز اللي عدد المنتجات بتاعتهم اكتر من 500. طيب لو جينا هنا وغيرناها ل 1000 مثلا، وتعالوا نبدا نعمل اكسكيوت، هبدأ الاقيه هنا جايب لي عدد الناس اللي عدد المنتجات اللي باعوها أكتر من 1000. يبقى ده يا جماعة استخدام الهافينج. يبقى بشكل بسيط الوير ترتيبها بيكون قبل الجروب باي. فحضرتك مش هنستخدم الجروب باي، بنستخدم وير عادي جدا. طيب لو احنا هنستخدم الجروب باي ساعتها بنلجأ لهافينج. وكده يكون ده شرح الجروب باي وشرح الهافينج، وايه الفرق ما بين الوير وما بين الهافينج، وامتى نستخدم الهافينج وامتى نستخدم الوير. فيديو النهارده من الفيديوهات المهمة جدا، لاننا ما اتعلمناش مجرد امر وخلاص، لا دي طريقة تفكير مهم جدا ان احنا نكون عارفينها. اتمنى ان فيديو النهارده كان بسيط وسهل وعجبكم. ما تنسوش يا جماعة الشير والكومنت واللايك، لان ده بيساعد الفيديو ان هو يوصل لاكبر عدد. اشوفكم الفيديو الجاي على الف خير. ما تنسونيش في دعوة جميلة ولكم الجميلة اللي فعلا بتفرحني جدا. مع الف سلامة، اشوفكم الفيديو الجاي.